السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، اليوم درسنا على مضخم يستخدم في المساجد. هذا المضخم اسمه ميكرو. إخواني، طبعا في SSA 200، في 350، في 300، في 500 مشكل يعني. على المهم الأغلب أعطاله يعني حسب. صار تقريبا منصلحه من زمان يعني. أغلب أعطالهم الترانزستورات. طبعا حسب إنه إذا 300 أو 500. هلا هذا فيه 4 ترانزستورات. لاحظوا إخواني، فيه 4. طبعا هاي بلاستيكي تنشال، ترانزستور تحته صاير. طبعا هاي البلاستيكي مجرد بس جمالية يعني، أعطيه ولا استخدامه بس مجرد جمالية عم يعطي للمضخم. في منن 4، في منن 6، في منن 8. أغلبهم هدول بينضربوا. طبعا كيفية فحصهم، انت بتحسن انه ما في داعي انه تفكهم يعني. فكهم شوي صعب شوي. في له براغي، في له عوازل. بتقدر تفك اللحام الشرطان وبتفحص على بالافومتر. طبعا بعد فك الشرطان بيبين معك اي ترانزستور مضروب. احيانا ترانزستور واحد بينضرب بيعمل كتم الصوت، ما بقى بيطلع صوت، بيشتغلوا الأضوية أو ما احتمال ما يشتغلوا الأضوية كمان، بيسوي كتم للمضخم. هذا أحد الأعطال ترانزستورات. غير هيك كمان مرات لما الترانزستور بيشورت أو بينضرب بيعمل مشكلة تانية. نجي على اللوحة هون. إخواني، هاي احفظوا اللوحة. طبعا هذا هالفيديو يعني يمكن نادرا تشوفوا هيك فيديو بيشرح لكم اياه بالتفصيل يعني. طبعا الاعطال الدارجه انا بشرح لكم اياه. هاي اللوحه بدنا نقرب كمان الكاميرا مشان يبين. هلا هيك بيبين اكثر. هاي اغلب المضخمات من هالنوع او الياهوجا نفس الشيء فيها هاللوحه. هاي اللوحه شوفوا اخواني، ما بعرف اللي هيك واضحه هيك يعني، بدنا نوضحها. هلا هون هذا ترانزستور، وهذا ترانزستور، وهذا ترانزستور. هدول 3 ترانزستورات نفس النوع. احيانا بيحطوه 3055. طبعا 3055 في من هالنوع كمان وفي من هالنوع. حاطين 3055. طبعا 3055 بيجي 60 فولت و15 امبير. واحيانا بيحطوا ترانزستورات 525 كمان. 1 2 3 بنفس الموديل 525. بس ال 525 بيجي 100 فولت بس 5 امبير. اما ال 3055 بيجي 100 فولت و15 امبير يعني اقوى يعني. هو مع انه امبير كتير ما في هون بس هيك حاطين يعني. طبعا نوع NPN. هذا راح يجي هون. هذا الثالث طبعا قلنا هذا 1 2 3 احفظوها يعني، هدول ترانزستورات. بيجي هون هذا منظم 18 فولت. كل المضخمات اغلبهم اذا اللوحة هاي مباشرة تجي هون هذا منظم 18 فولت. اكثر شيء الدارج اللي عم ينضرب المقاومات. المقاومات هدول بينضربوا.
اخواني كمان احفظوا يعني كل ترانزستور له مقاومات تابعة له وديود. يعني هلا هالترانزستور هذا له هدول توابع له مقاومة 33 اوم، وفي مقاومة 51 اوم 56 اوم، هذا اخضر ازرق اسود، ومقاومة 47 اوم. هاي احفظوها مرات بيسو بينضربوا ما بتعرفوا رقمهم يعني. وهذا الديود هدول تابعين لبعض. نجي للترانزستور الثاني كمان، هذا الديود تابع لهالترانزستور مثل ما قلنا لكم، وهذا تابع لهون. وكمان المقاومات هدول ثلاثة تابعين لهون كمان. هذا هلا كانت مضروبة غيرتها طبعا، 47 اوم و56 اوم و33 اوم. هذا 99.9 بينضربوا هالمقاومات بس. قليل نادرا بينضرب الترانزستورات او منظم الجهد بينضربوا. وطبعا في مقاومة هيك على الحياد، هذا هاي 27 اوم مشان تحفظوها يعني اذا مثلا دارة محروقة كذا ما بتعرفوا. هذا اغلب اعطال هذا المضخم اخواني هدول اللي شرحت لكم اياه مباشرة. في مثلا طرق ثانية يعني شلون انه كفحص، يعني الطرق السهلة يعني بتشوفوا هلا هون هون هدول الترانزستورين جنب بعضهم، القاعدة تبعهم هذا الخط الأخضر موصولين مع بعض أخضر، وهون القاعدة تبعهم هذا الخط الأصفر. وين عم يروحوا هذا الأصفر والأخضر؟ نجي على اللوحة هون، هذا واحد أخضر وهذا الأصفر. أحيانا لما بتجرب تقدر بتفصل هدول اثنين، مثلا ما بيجي بتجرب واحد بالأول فتح الصوت معك مشي حاله، معناته القسم الثاني كمان مضروب. في هاي الطريقة كمان بتقدر تحلها. على المهم بتحصر العطل من هالترانزستور ولا الترانزستور الثاني، يعني أي جنب يعني ترانزستورات بتحصرهم. إخواني يعني مثل ما قلت لكم قليل بينضربوا هدول القطع البقية. هذا أغلب يعني أعطال المضخم هذا هو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.